الفيديو ده مهم جدا جدا لانه بيفسر ان في ناس كتير قوي بتقعد تقول انا رحت للدكتور وكان عندي حفرة صغيرة جدا في الضرس وما كنتش حتى لسه بشتكي قوي من الضرس، لكن الدكتور المفتري قعد يشيل كتير قوي قوي من الضرس لحد ما خلاه ما بقاش فيه خالص، وفضل يشيل فيه كتير وبالاخر قال لي ده محتاج كده حشو عصب ومحتاج كراون، وكده واضح ان الدكتور نصب عليا او الدكتور مش بيعرف يشتغل، وانا اصلا ما كانش الضرس تعبني قوي. مش دايما حالة الضرس سواء وجع او اللي احنا شايفينه في المرايه كحجم الخرم هو اللي بيحدد حاله الضرس. زي ما احنا شايفين الضرس ده في بدايه الفيديو كان فيه حفره صغيره قوي او خرم صغير قوي، بس الدكتور كل ما عمال يشيل في التسوس يلاقي طبقات واطنان من التسوس تحته، وفي الاخر زي ما احنا شايفين خلاص كده العصب بقى مكشوف، والدكتور محتاج كده ان هو يكمل العلاج كحشو عصب وبعد كده يبني الضرس بالحشوات ويعمل طربوش. وده